اغنية لما بضمك عصديري نجحت لانها مرت معك، donc انا نحب نستغل هالسحر اللي انت تعمله وتنجح الاغاني. عندنا فنان شعبي يحب يجي يهدي لك اغنية، اغنية يتغزل بمايا. يلا نستقبلوا الفنان عبد الحميد، جا وحده. مرحبا سي عبد الحميد. سلام، bonsoir. جاية واحدة. شكرا شكرا. جاية وحدك؟ لا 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 لا، جيت. ما جاية حدا معك؟ جايين خالطين. سي عبد الحميد، ساعة مبروك ألبومك 20، أغاني في المستوى. أول single تشهرت به هو بري روحي. الأغنية الثانية عملتك برشا succès، وكليني هرقمة روحي بعينيك مدرقمة. شنو تقول؟ احكينا على ألبومك الجديد. خويا قبل كل شيء، خويا نوفل، نرحب بالجمهور هذا الكل ونشكرك على الاستضافة، ونرحب بالاخت، فهمتني؟ ولا قبل فترة راهي اختي، راهي قبل فترة اختي، احنا نحبوك في تونس، فهمتي؟ ميرسي. انا بحب تونس كثير. تونس بقلبي. شكرا. وانت راك number 1، انت بالنسبة لنا number 1. انا بالنسبة لي حلقة ميرسي، حلقة merci number 1 بالنسبة لي. ميرسي. شو يقول فمي، فهمت؟ ومرحبا بك في تونس، ولبنان راهي بلد الفن. ميرسي. وانا فنان ونعرف. merci. merci bien. انت انا بعرف من نجاحك بلبنان. شكرا شكرا ميرسي. كل الناس تحكي فيك بلبنان. احكينا على اغانيك مثلا. يعني قبل كل شيء خويا نوفل، انا راني خدمت روحي بروحي انا، فهمتني؟ خدمت خويا، غنيت في الحنن، غنيت في العروسيات قبل ما نولي مشهور، غنيت في العرابن، هي ما كليتش ضربات شقوفيات على راسي صاحبي، فهمتني؟ بالبنادر هكا في الحنن على راسي، شوف راسي بكله مكردخ خويا، فهمتني؟ بالضرب، فهمتني؟ انت شفتي زاده، هاي شوفي فهمتني؟ وباش نكونوا واضحين خويا نوفل، باش نكونوا واضحين، راني انا مرضت بالروماتيزم من الغناء في السطوحات، لكن ما بطلتش الفن، فهمتني؟ جمهوري العزيز هذا قال لي كمل غني، يا اخي كملت غني خويا. انت حكيت على زوز غنيات، فما غنية اخرى خويا نوفل اللي هي 20 البوم، 20 البوم في زوز غنيات، كل البوم فيه غنايه، فهمتني؟ فهمتني خويا؟ عندي الالبوم ادني شوية، انا نابط عليك بمدريه، هذاك الرجال تبدا تسمع فيه في الحومه وتبكي تغرد، يبدا يسمع فيه تبكي الغنايه، يبدا يغرد، فهمتني؟ عندي الالبوم الاخر اللي عملته كليب، من بعد حبيت نعملوا كليب هذا، وبعد ما ال matériel الفلوس ما عنديش، اسمه صحيح نقص نضرة، ما راني مبزنس في البحر، معروف. merci bien، يعطيك الصحة. مرحبا يا اختي. مرحبا بك. الأغنية كثير حبيت الأغنية اللي أنت تحب، حبيتك أنت. الأغنية اللي تحب مايا، الأغنية اللي تتمنى وتحلم، أنت كلمتي قلت لي نحلم إنه مايا تغنيها حتى كلمة، لأنك تحب تنجح، تحب تولي نجاحك عربي ومايا كبير تسحر. شنو هي الأغنية؟ الأغنية هي من تنساقيك كرهتيني فيه. فهمت؟ عملت كليب، وفما غنايه نحب نغنيها لك توا خويا. فما غنايه نحب، ولو عجبتها مايا يكفي تقول جملة منها. مايا تقول جملة منها، انت تقول بركة، تعرفي شو تقولي انت مايا؟ تقول راهي تغيظ، راهي تغيظ. تقولي بركة راهي تغيظ، راهي تغيظ. لا ما تفهمش بالتونسي، هي راهي تغيظ، بس لا لازم اقولها صح. راهي تغيظ، اكيد انه هيدي كلمة منيحة، مش لا منيحة منيحة. لا ترجم لك تغيظ معناتها تؤلم، توجع. راهي توجع، راهي تؤلم، راهي ولا تؤلم حلوة حتى تؤلم. لازم اقول راهي تغيظ، راهي تغيظ.